السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. على الرغم من أن الأسود لا تعيش في الأدغال والإناث هي من تقوم بالصيد والقتل، لكن لا يزال الأسد هو ملك الغابة. وعلى الرغم من أن معظم الحيوانات تعرف قدرها وتكون خاضعة بحق للأسد الملكي، إلا أن بعضها أصبح أكثر جراءة، فقد يخطط البعض لاستخدام أحجامهم وسمهم وحتى رماحهم للمطالبة بالعرش، وفي كثير من الأحيان ستنجح تماما. وبرغم سرعة وقوة الأسود، إلا أن هناك الكثير من الحيوانات التي تتفوق عليها في البرية. وعلى الرغم من أن الأسود ليس لديها مفترسات طبيعية من الناحية الفنية، إلا أن هناك الكثير من الحيوانات التي ستستفيد من أعداد الرؤساء أو تستهدف الصغار أو كبار السن أو المرضى لإسقاط الأسد والتغذي عليه. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 حيوانات لا تتوقعها يمكنها قتل الأسود. 10. الممبا السوداء. ربما سمعت عن الممبا السوداء، فهي الأفعى الأكثر رعبا في كل أفريقيا. إنه ثاني أكثر ثعبان سام بعد الكوبرا الملك، وسمه يتفوق على الكوبرا من حيث الفعالية وسرعة التأثير، فيمكنك أن تراهن على أن هذا الحجم والسم يجعلان حتى الأسود تخشى الممبا، وستكون على حق. فهناك العديد من الحالات المسجلة للممبا السوداء التي تقتل الأسود. تعتبر الثعابين مسالمة بشكل عام وتضرب فقط عندما تشعر بالتهديد، وتحدث المواجهات بينهم، لكنها لا تسير دائما بشكل جيد بالنسبة للأسود. 9. التماسيح. تماسيح النيل هي ثاني أكبر الزواحف في العالم، ولم تتغلب عليها سوى تماسيح المياه المالحة، فهم من الحيوانات المفترسة مثل الأسود. ولا يوجد حيوان يصطاد بنشاط تماسيح النيل بحثا عن الطعام، لأنه لا يوجد حيوان بهذا الغباء، ولا حتى البشر، حتى أصبحت الأسلحة متوفرة ورخيصة بما يكفي. وحتى مع البنادق فإن البشر لا يملكون فرصة تذكر للنجاة إذا تمكن تمساح النيل من إمساكهم، لذا فليس من المستغرب أن يتمكنوا من مواجهة الأسود. وهناك الكثير من الهجمات المسجلة من تماسيح النيل على الأسود، إنه دائما من خلال كمين سريع بينما يشرب الأسد أو يأكل من حفرة مائية. فالحقيقة أن تماسيح النيل تصطادهم بشكل انتهازي فقط عندما يكونون يائسين، ويفضلون دائما الفريسة البطيئة. 8. الضباع. إذا كنت لا تنظر للضباع على أنهم حيوانات مفترسة شرسة فأنت مخطئ، فعندما يكون هناك مجموعة كاملة من الضباع فيمكنهم بذلك قتل الأسود. صحيح أن الأسد سيهزم الضبع إذا كان وحيدا، ومن الصحيح أيضا أنه لا يوجد ضبعا واحدا يصطاد أسدا، وغالبا ما تدخل الأسود والضباع في صراع على القتل، وفي مجموعاتها المتماسكة غالبا ما تخرج الضباع منتصرة على الأسود. وعلى وجه الخصوص الضباع المرقطة، وهي أكثر أنواع الضباع عدوانية وتطغى على الأسود بالأعداد والعدوانية. 7. الفيلة. ليس من المستغرب أن الأفيال أكبر الحيوانات البرية الحية التي يمكنها قتل الأسود من الحجم الهائل وحدها. فقط الأفيال الصغيرة والأكثر مرضا هي التي تحتاج إلى الخوف من الافتراس، وحتى مع ذلك فهي ليست وجبة يختارها معظم الحيوانات المفترسة. وهناك الكثير من اللقطات لمشاجرات بين الأسود والفيلة، وعادة ما تكون النزاعات الإقليمية مع اللبوات اليائسة للغاية التي تستهدف الأفيال الصغيرة، ولكن في كثير من الأحيان ينتهي الأمر بإصابة الأسود أو قتلها. 6. وحيد القرن.
غالبا ما يتكاسل وحيد القرن حول ثقوب الري كأهداف كبيرة بلا حراك، لكنه ما زال خطير للغاية، فكل الحيوانات المفترسة في موائلها تعرف كيف تتجنبه، ويعتبر هو وحده منطقة إقليمية للغاية. وعلى عكس الكثير من الحيوانات التي تتجنب جميعا نشاط الأسود، فإن العديد من وحيد القرن سيبحث عن المواجهة إذا تم التعدي على أراضيهم. وما أدراك ما يمكن أن تفعله شحنة وحيد القرن الغاضب للأسد. خامسا، أفراس النهر. عندما يتعلق الأمر بالحيوانات الضخمة، فهناك حيوان واحد فقط في أفريقيا يقتل المزيد من الناس والحيوانات الأخرى وليس للافتراس. ففي عام 2014 قتل فرس نهر 13 شخصا، من بينهم 12 طفلا في قارب بالقرب من نيامي عاصمة النيجر. قلب فرس النهر القارب وقتل 13 من ركابه واحدا تلو الآخر، فتعتبر أفراس النهر أكثر الحيوانات عدوانية في أفريقيا. وغالبا ما تتعلم الأسود سيئة الحظ التي تحاول تناول عجول صغيرة منها الدرس. علاوة على ذلك، فإن أفراس النهر عدوانية بما يكفي لشن هجوم، ومن المعروف عنها أنها تزيح أي مفترس في أراضيها، سواء كانوا يصطادون أم لا، بالقوة الغاشمة. رابعا، الجاموس الأفريقي. عندما تفكر في الحياة البرية الأفريقية، فإنك تميل إلى التفكير في أي شيء سوى الجاموس الأفريقي. إنها ليست مشهورة مثل وحيد القرن أو الفيل أو فرس النهر أو الزرافة، لكنها كبيرة وقوية ولئيمة قدر الإمكان. هذا هو السبب في أن الأسود تقترب من الجاموس فقط في مجموعات، وستندهش عندما تسمع أن الجاموس الأفريقي أثقل وأطول في الواقع من وحيد القرن. بالإضافة إلى ذلك، تشتهر بأنها إقليمية وعدوانية بشكل عام، وكثيرا ما قتل صياد الطرائد الكبيرة على يد الجاموس الأفريقي أكثر من أي حيوان أفريقي آخر، وهي قادرة على الدفاع عن نفسها ضد الأسود ويمكنها قتلها. ثالثا، النمور. الأمر الغريب أنه لا يوجد تقريبا تداخل في الموائل بين الأسود والنمور، لكن هناك 3 استثناءات. أولا، تداخلت موائلها بشكل كبير في الماضي القريب، لكن الصيد الجائر وتعديل الموائل من قبل البشر قد قلل بشكل كبير من نطاقات موائلهم. ثانيا، لا يزال هناك تداخل وإن كان صغيرا في غابة جير بالهند، فتعيش القطتان هناك على الرغم من أن النوعين يظلان منفصلين إلى حد ما. ثالثا، الأسر لآلاف السنين، فقد تم الاحتفاظ بأكبر قطتين كحيوانات أليفة وجوائز ومناطق جذب وحتى كمصارعين. في تاريخهم الطويل معا تم وضع القطتين ضد بعضهما البعض مرارا وتكرارا، وعلى الرغم من أن اختلاط الآراء، فإن الإجماع العام هو أن النمور هي أقوى من الأسود. ثانيا، البشر. هذا ليس تحذيرا من بعض دعاة الحفاظ على البيئة بشأن الفراغ الأخلاقي المتمثل في الصيد الجائر، لكن الصيد غير المشروع أمر سيء. لذا ضع جانبا الصيد الجائر، فهذا مختلف. كان الصيد التقليدي للأسود من قبل البشر يحدث منذ آلاف السنين. على سبيل المثال، قام شعب الماساي الشهير في كينيا بمطاردة الأسود كطقوس مرورا لأجيال لا حصر لها. كذلك قامت مصر القديمة واليونان أيضا بمطاردة الأسود، والتي كانت أكثر وفرة في تلك المناطق. وتشترك معظم روايات صيد الأسد من البشر في ممارسات شائعة باستخدام الطعم وهجمات التسلل والرماح وكلاب الصيد ذات الرائحة. أولا، البعوض.
البعوض ليس الحيوان الأروع أو الأكبر أو الأسرع أو الأقوى بالفعل، لكن ما ينقصهم من كل شيء يعوضونه في الموت. يقتل البعوض البشر أكثر من أي حيوان آخر بمعدل يصل من 750 إلى مليون شخص كل عام، وقتله لا يقتصر فقط على البشر بل يتأثر كل حيوان به تقريبا. فهناك ما يقرب من 3500 نوع مختلف من البعوض تطور ليتغذى بشكل تفضيلي على كل حيوان بري تقريبا يمكن تخيله. علاوة على ذلك فإن البعوض لديه القدرة على حمل عشرات الأمراض الخطيرة وحتى المميتة، وبعض هذه الأمراض ينقلها إلى الحيوانات الأخرى. في الأساس لا يهم إذا كنت أسدا أو غرابا أو نمسا أو إنسانا، ففي كل الحالات يمكن للبعوض أن يقتلك. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.